لكم ومرحبا بكم في قناة حلويات الياسمين. ان شاء الله تكونوا كامل بخير، صحتكم لاباس، كيفاش راكم مع صيام العشر الاواخر؟ شوفوا البنات، راني جيت تحت الطلب تاعكم على السريع، جبت لكم sablé prestige بهذا الطابع اللي كامل بعثتوا لي عليه كيفاش نديروا هاد le transfert، كيفاش نقطعوه ساهل ماهل، طريقه جد بسيطة. تبعوا معايا للاخر درك تشوفوا كيفاش. للمقادير البنات واش نحتاجو، انا راني رايحة ندير 250 غرام تاع la margarine. شوفوا عندي 500 غرام، انا على بالكم بلي نخدم بماني، jamais نبدلها غير ولا vraiment تحتمت ما لقيتهاش. alors ندير 250 غرام تاع la margarine كيما راكم تشوفوا فيها ramollie، درجه حرارة المطبخ. البنات اللي خافت تقسم توزن، تجيب ميزان توزن 250 غرام. هنا العلبة فيها 500 غرام، انا قسمتها على اثنين بهذا الشكل، راهي امامكم، يعني سهلة باش تقسموها. عندنا كاس الاسطوري تاعنا نديروه سكر glacé، لازم نغربلوه. علاه؟ دوك تشوفوا السكر glacé هاد الاونة الاخيرة راني نلقاه ماشي مالفا نصيبو هكا، مالفا يكون يعني ناعم، بصح هاد الخطرة راني لقيت فيه حبيبات يابسين. علاش دائما نقولوا لازم نغربلو الفارينه باش تجي خفيفة، نغربلو المايزينا، نغربلو السكر ناعم. alors واش قلنا البنات، la recette تاعنا عندنا 250 غرام تاع مارغرين بدرجة حرارة المطبخ، عندنا كاس تاع سكر ناعم، عندنا كاس تاع la maïzena، عندنا حبه تاع البيض ورشه تاع la vanille. هذا واش نحتاجو في الصابلي تاعنا تاع اليوم، يجي ما شاء الله. كاس تاع la maïzena، كاس تاع سكر ناعم، حبه بيض، 250 غرام مارغرين، وعندنا رشه تاع la vanille. نجي نطم كامل هذا الخليط ديالي، ندخل فيه يدي مليح، ومن بعد نبدا نضيف الفرينة تدريجيا حتى نتحصل على كره، يعني حتى ينطم لي هذا الخليط، ما نعجنش كي نكون نطم. والطريقة اللي نعرفوا بها العجينة تاعنا، la pâte تاعنا باللي خدات حقها في الفرينة كيفاش، درك نشوفوا. à chaque fois رانا نديرو هذاك le test، mais دوك دائما نعاودوه. دائما عندنا ناس جدد معانا، دائما عندنا المبتدئات يحبوا يتعلموا، خاصة دوك في العيد. هاد الصابلي اخدموه على ضمانتي 100%، ما يتكمش لكم le sablé تاعكم، ما يجي فيه هذاك التشقاق، ما يصغر، يقعد intact هو هو كيما تطبعي الحبة وطيبيها كيما تقعد. شوفوا بعد ما الخليط ديالي خلطته bien، شوفوا كيفاش ولا. نبدا نضيف في la farine. هنا البنات la farine تاعي راني مغربلتها، انا déjà غربلتها درتها في ليان باش ما نقعدش نغربل بشوية. على بالكم يديا كيكونوا هكا مواسين بالعجينه. واش ندير؟ نديرو مغرفه صغيرة تاع la levure chimique، مغرفه صغيرة تاع خميره كيميائية. قلنا 250 غرام تاع la margarine، كاس تاع سكر ناعم، كاس تاع المايزينا، حبه بيض، رشه تاع la vanille. خلطتهم كامل، ضفت الفارينه، ضفت مغرفه صغيرة تاع تاع pardon خميره كيميائية، وهنا زدت الكاكاو. كي ضفت الكاكاو ما على باليش الفيديو وين راهو، ديروا مغرفه صغيرة تاع الكاكاو مع العجينة ديالكم، نحلوها كيما راكم تشاهدوا، ماشي رقيقه بزاف وماشي خشينه بزاف. العجينة قلنا دائما ما نعجنوهاش، ندخلوا فيها يدنا برك كيما شاهدتوا البنات. شوفوا نديرهم يطيبوا من التحت، كاين اللي يحبوا يحمروهم من الفوق، كاين اللي لا لا. ديروا مغرفه صغيرة تاع الكاكاو في العجينة تاعكم، راني نقول ونعاود. هام ليك les sablés ديالي، نجي نلصقهم. واش راني رايحة ندير لهم؟ عندكم كريمة الزبدة اللي كامل متفقين عليها، درتها معاكم شحال من خطره. نجي نديرها صاير داير بهذا الشكل ونعمرها في الوسط بهذا ال décogel، اهو يتباع برا وقيله 23000 25000. ناخذ مغرفه صغيرة تاع décogel ونحطوه في الوسط، فيه le goût تاع كراميل تاع شوكولا بزاف بنين. نضغط على الحبة ديالي ونسقمها في الجوانب. شوفوا معايا بهاد الطريقة، ما نخليش كامل هذاك ال vide باش كي نطلي الحبة تاعي بالشيكولا تجيني bien. نخليهم يشدوا رواحتهم شوية ومن بعد نجي ندير لهم le glaçage. بنفس الطريقة نكمل. ندير des courgettes في الوسط، يمدلكم واحد le goût هاد des courgettes بزاف بنين. بهذه الطريقة كيف كيف نسوي الجوانب. البنات هنا انا صوتيت لكم ال partie تاع الطليه. استعملت شوكولا الوجدان، ذوبتها عادي في حمام مائي وطليت بها شيكولا ديال les sablés pardon، خليتهم ينشفوا. دوك جينا للصح اللي هو هذاك le moule. شوفوا البنات اكو تشوفوا هاد le nacré مع الزيت ديالو، درتهم وجدتهم في الطبسي تاعي de côté. جبت la pâte à sucre marron One Mix، انا نخدم ب One Mix. هنا البنات عندكم ولا عندكم هذاك le tapis، عندكم ما عندكمش هذاك le tapis خدموا فوق la toile cirée، يعني فوق الغلاف تاع الطابله تاعكم، علاه باش ما ديروش المايزينا. واللي عندها هادي اللي نحطو فوقها la tarte، بصح يابسة بزاف يابسة. انا كنت مخليتها باش نحل فوقها باش n'éviter carrément المايزينا باش ما تشمتليش الحبة ديالي. Alors باش درت حليت la pâte à sucre تاعي marron، نجيب هاد les motifs. شوفوا واحد مكتوب فيه بالعربية واحد بالفرنسي. شوفوا كيفاش راح ندير، نضغط مليح على ال motif ديالي راح يخرج لي من التحت، ومن بعد اني رايحة نقطعه. ساهل في الخدمة. شوفوا نتوما البنات هنا باش نعطيكم نصيحة، jamais la pâte à sucre تاعكم ديروها رقيقه. وعلاش؟ هذاك ال motif تاع العيد ما يخرج لكمش خشين، ومن بعد كي تيبس الحبة وتروحوا باش تلونوها من الفوق راح تعييكم. شوفوا le deuxième motif كيفاش درتو. تحبوا تخلوه simple تطبعوا كيما طبعنا الطريقة الاولى، تحبوا ديروه في ال nacré باش يخرج لكم هكا في ال doré كيما تحبوا. تاع العيد ما يجيش الشباب، دوك نديروه لكم في ال nacré تشوفوا كيفاش يخرج. تاع العيد هو رايح يهرد لكم الحالة. Par contre هذا ال motif الصغيور شوفوا كي ديروه في ال nacré وتطبعوا به الكتيبة خارجه، شوفوا تقعد لكم الحالة نقية. شوفوا كيفاش جا يجي ما شاء الله. نعبز على الكتيبة ديالي ومن بعد نقطعها ب l'emporte-pièce ديالها، راهم يتباعوا هكذا البنات يديروا 20,000 للواحد. شوفوا ما شاء الله يجي بزاف شباب. قلت لكم هذاك تاع العيد شوفوا كي نديروه في ال nacré ما يصلح لكمش. شوفوا معايا déjà كلش يتهرد، الكتيبة كاع تطلص. دوك تشوفوا كيفاش يجي. انا البنات ما عجبنيش كي ديروه في ال nacré، je préfère تطبعوا به sec. شوفوا الحبة تاعكم كيفاش راهي رايحة تتمرمد. شفتوا علاش قلت لكم évitez. هذاك le motif اللي جاي بيضاوي تاع عيد مبارك اللي درناه في ال nacré يجي ما شاء الله، ديروه بنفس الطريقة. ولكن هذا ال motif تاع العيد واش نديروا له البنات؟ نطبعوا به عادي. قلت لكم la pâte à sucre تاعكم تكون خشينه. شوفوا نجي نطبع ومن بعد نقطع ب l'emporte-pièce. وعلاش نخلوها خشينه؟ دوك تفهموني في la suite. ما نروحوش نرقوها حتى لوين نطبعوا بها، non نخلوها شوية خشينه باش تبان لنا هذيك الكتيبة تاع عيد مبارك في المدوره. شوفوا معايا نخليهم ينشفوا bien ومن بعد نلصقهم عادي. Alors البنات بعد ما نشفوا les sablés ديالي نقيتهم درتهم في les كيسات، درت لهم ال galon. جبت هاد le motif تاع عيد مبارك، تحبوا تلصقوه بشوية تاع الماء، على بالكم la pâte à sucre تلصق. انا كان عندي معجون درت له بال pinceau شوية معجون ولصقته من الفوق. شوفوا سهلة مهله، نخليوهم بك ييبسوا وتجو تحطوهم من الفوق. علاش قلت لكم هذيك الكتيبة تاع عيد مبارك طبعوها خشينه؟ شتو هذاك le nacré اللي درنا له الزيت ديالو، نجيبو pinceau رقيق. انا ما كانش عندي pinceau رقيق وحوست vraiment ما لقيتش pinceau رقيق. Alors واش درت؟ درت le nacré تاعي ومن بعد جبت cure-dent كيما راكو تشوفوا وجيت عاودت من الفوق على عيد مبارك، عاودت برك على هذيك اللي مكتوبة عيد. شتو كي علاش قلت لكم طبعوها خشينه؟ كي تطبعوها خشينه حال من الفوق هذيك الكتيبة تجي عالية. Alors كي تنشف تجيكم سهلة، كي تكونوا ديروا في la finition ما كنتش راح تهردوا الحبة ديالكم. هنا لازم لي عندها الخاطر، ولا هذه يمدوها لكاش واحد يجوز بها الوقت. ولادكم ولا اللي تشوفوه vraiment غالبو رمضان، اعطوا له، قولوا له يعاود فوق الكتيبه. تشد شوية اليد mais بصح شوفوا la finition magnifique. انا بزاف عجبني هاد le moule. كاين بزاف انواع، ما كانش غير هادو، mais انا حبيت نجيب هاد الزوج. قلت لكم راهم يديروا 20000 حتى ل 22000. انا كنت لقيتهم 20000 ولقيتهم 22000، هذا هو le prix تاعهم. كاين الكتيبة كيما تحبوا، انواع واشكال. دخلوا قولوا لهم عطونا transfert تاع العيد، يوروا لكم واش كاين. هاكو دائما تلقاوهم في سليلات هكذا، جوجتوهم motif بزاف صغار. بال nacré تاعي ندير هكذا ونقعد نعاود فوق الكتيبه. شوفوا الكتيبة ديالي كيفاش راهي خارجه. كي تطبعوا ب la pâte à sucre تكون شوية عاليه، ما ترقوهاش رقيقه، ديروها moyenne. جام ما شاء الله. الكاطو ديالي راهو واجد امامكم البنات، نتمنى يكون نالت اعجابكم الوصفة تاع اليوم. ما تنساوش البنات بارطاجيو الفيديو مع احبابكم. نتلاقاو في وصفات اخرى بحول الله. سلام.